حلو الحاجات دي. بفكر بس نجيبه هديه لحد اي طفل صغير. بص ده وعليه بص صوره كلب جميل كده وبتاع. نجيبه لحد ايه؟ هو بيدخل ايده منين؟ ده لبس الكلب يا ابني. لبس الكلب ازاي؟ لا هو بيدخل هنا ايده او هنا راسه. ايه ده؟ لبس الكلب؟ ايوه. 500 جنيه عشان لبس الكلب؟ وده كل ده بتاع الكلب؟ برضه بقول هو يدخل ايده منين ولا يحط راسه منين؟ ده اكيد بتاع الكلب برضه. اهو اهو يحط ايده هنا، الطفل يحط ايده هنا. اهو بصي كلب والله. كلب برضه. ايوه اهو. ده هنا رجليه وهنا. Ha ha ha.